السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين يا شباب؟ رب تكونوا في أفضل حال. أهلا بكم في قناتنا وبين برو. اللي ما عملش اشتراك في القناة يعمل اشتراك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد. وصلونا يا شباب ل200 مشترك حتى يا شباب، عند 34 بس يا شباب، وصلونا حتى 200 مشترك بس. النهارده جايب لكم شرح يا شباب روح عملات الروبل بدون رأس مال. نخش في الشرح على طول يا شباب. ده الموقع يا شباب زي ما انتم شايفين، شغال من 2022 يا شباب، خدمة 24 ساعة. تمام يا شباب، ده المدفع يا شباب، المدفوعات اللي هو دافعها. تمام يا شباب، طريقة التسجيل يا شباب، بتضغط هنا يا شباب على النقطة اللي فوق، تضغط يسجل. تمام يا شباب، بتحط اسمك يا شباب، حط البريد، كلمة السر، وتدوس انشاء حساب. تمام يا شباب، فانا مسجل يا شباب، هدوس تسجيل دخول. فاسجل يا شباب وارجع لكم يا شباب. رجعت لكم يا شباب بعد ما سجلنا داخل الموقع يا شباب، اللي هو انا لسه مسجل زيكم يعني يا شباب. تمام يا شباب، كله تصفر زي ما انتم شايفين. تمام يا شباب، عندك يا شباب معلش يا شباب تعبان شوية. عندك يا شباب احصل على ما يصل إلى 30% من مكافأة تبعنا، يعني 30% يا شباب على رابط الحالة. تمام يا شباب، وده رابط الحالة بتاعك يا شباب. طريقة الربح يا شباب، تضغط على الثلاث نقط دول يا شباب. تمام يا شباب، تدوس تصفح المواقع شباب. تمام يا شباب، تضغط يا شباب على التصفح. تمام يا شباب، لو نزلنا تحت يا شباب تستنى 10 ثواني، 10 ثواني يا شباب. تمام يا شباب، زي ما انتم شايفين يا شباب بيقول لك 8 ناقص 1، فانت بتشوف كام يا شباب وتحل المسألة. لو رجعنا يا شباب وعملنا فريش زي ما انتم شايفين تصفار يا شباب. تمام، لو عملنا فريش يا شباب، دوسنا على 3 نقط تانية يا شباب، حسب لي 0.04 سنت من عملات الروبل يا شباب. تمام يا شباب، نحل اعلان تاني يا شباب. تمام يا شباب، نحل اعلان تاني. تستنى يا شباب 10 ثواني برضك. تمام يا شباب، تشوف كم نجمة يا شباب، فدول 8 يا شباب. فحسب لي يا شباب زي ما انتم شايفين. لو رجعنا على الموقع يا شباب، تمام يا شباب، لو دخلنا على الثلاث نقط اللي فوق زي ما انتم شايفين، شوف عندي كام يا شباب. لو عملنا فريش ودوسنا على الثلاث نقط اللي فوق تاني يا شباب، شوف بقوا 8، 0.08 سنت بعملات الروبل يا شباب. بتحل الاعلانات دي يا شباب بنفس الطريقة يا شباب، زي ما انتم شايفين اعلانات كتيرة. طريقة الربح تاني يا شباب مواقع اليوتيوب، بس الآن مفيش يعني يا شباب. لو ضغطنا عليها يا شباب مفيش يا شباب اعلانات يوتيوب. تمام، تمام يا شباب، لو ضغطنا يا شباب على الثلاث نقط تاني المسرعات يا شباب، دي استثمار تقريبا يا شباب. تمام يا شباب، هي دي تستثمر لو عايز تستثمر يا شباب. تمام يا شباب، دي كلها خطط يا شباب زي ما انتم شايفين، دي كلها خطط. تمام يا شباب، فانا بشرح على الربح مجاني يا شباب. عندك احصل على مكافأة يا شباب، تضغط على احصل على مكافأة، تضغط على اي بانر من دول يا شباب. تمام، يقولك انقر على اللافتة واحصل على مكافأة. اللافتة اللي هي الاعلان البانر ده يا شباب، تضغط عليها يا شباب ضغطة، ترجع لواجهة الموقع تاني يا شباب. تمام يا شباب، لحظات يا شباب، بعد ما تضغط يا شباب هتظهر لك اللي هي زر احصل على المكافأة. بعد ما تضغط على اعلان البانر، تمام يا شباب، تضغط على احصل على المكافأة. زي ما انتم شايفين يا شباب حسب لي لقد تلقيت المكافأة يا شباب. لو نزلنا تحت يا شباب اهو حسب لي 0.026 من عملات الروبل يا شباب. تمام يا شباب، لحظات يا شباب، لو انتم زي ما انتم شايفين يا شباب 8، وعملنا فريش يا شباب، ضغطنا على نقط يا شباب، 3 نقط، حسب لي يا شباب 0.0 عملات الروبل يا شباب، يعني 1 سنت من عملة الروبل. تمام يا شباب. طريقة السحب يا شباب، طريقة السحب تضغط اطلب دفع تعويضات. تمام يا شباب، تضغط على دي يا شباب إلى أخي اختار، تحط يا شباب محفظتك مثلا، حط محفظتك مثلا يا شباب. يقول لك الحد الأدنى للدفع 1 فريك، 1 فريك يعني 1 روبل يا شباب. تمام يا شباب، تدوس ينسحب، والسحب تلقائي يا شباب إن شاء الله، والسحب ينزل لك هنا. تمام يا شباب، وده كان شرحنا النهارده يا شباب. ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس، تعليق محفزنا يا شباب، وشكرا يا شباب.